جيدة صعبة الحفظ سأتلو عليكم الآن صوت صفير البلبل. شوي شوي حبيبة. بس كلها مقدمات؟ حفظها. عندك ايه حفظها بعرف. صوت صفير البلبل هيش قلبي الثمل. الماء والزهر معا مع زهري لحظ المقل. وانت يا سيد لي وسيدي ومولى لي. فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة باللف والخجل فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والخوذ مرت طربا من فعل هذا الرجل فولولت وولولت ولي ولي يا ويلني. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي. شممتها بأنافي أزكى من القرنفل في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دن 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 لي والطبل طب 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 لي طب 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 لي. الله. وغرد القمري يصيح ملل في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقللي. والكل كع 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 خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقلي إلى لقاء ملك معظم مبجلي. يأبو لي بخلعة حمراء كالدمدملي. أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلي. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصلي. نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي. نقشتها بأنملي على صخرة من جبلي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.